سلام الله عليكم متتبعي قناة الهندسة. كيف تعودنا دائما غادي نكملوا لا سيري ديال ليتيد دو بخي. وخدمنا الحصة السابقة، خدمنا ليكزارسيس الأول. دابا غادي نخدموا ليكزارسيس الثاني ديال ليتيد دو بخي. ليكزارسيس الثاني ديال ليتيد دو بخي على هذا الشكل. عطاونا هاد لي دوني اللي تنشوفهم دابا. قال لك Mortier dosé à 500 kg de CPG 32,5 par 1 mètre cube et le feu 0,022 1 mètre cube de mortier par 1 mètre carré de chape. Et pour 1 mètre cube de mortier et le feu environ 1 mètre cube de sable. اشنو قال لك ودي عندنا واحد المورتي دوزي 500 كيلوغرام ديال سي بي جي. هاد سي بي جي هي السيما، هي التيب ديال السيما. كاينه ديال 45، كاينه ديال 50. هذا الكلاسيفيكاسيون ديال لا ريزيستونس ديال هاد السي بي جي ديال 32. قال لك خاصنا 0.22 متر كيب ديال المورتي باغ باش نديرو 1 متر كاري دو شاب. شنو هي لا شاب؟ هي التسليسه، هي التسليسه ديال الارض اللي تنديروها. هي كما غادي تشوفوها دابا في هاد الصوره. ها هي راه درتها لكم هنا. هي ديك التسليسه، هذيك اللي تتسمى لا شاب. اش قال لك عاوتاني؟ عندك لا فالور انيتير اور تاكس دي ماتيريو غوندي دو شونتي. عطاونا قال لك صاك دو 50 كيلوغرام دو سي بي جي 32,5 تيدير ب 65 درهم بار صاك. يعني ان واحد الصاك، يعني الخنشه ديال السيما تدير ديال 50 كيلو تدير ب 65 درهم. قال لك لو صابل يتيكال 140 درهم بار لو متر كوب، يعني كل متر كوب تيدير لو صابل ب 140 درهم. عطاونا لا مان دوفر. عندنا لا مان دوفر، عندنا دو تيب ديال لا مان دوفر. عندنا سي بي 2 اي اوفري ديكزيكسيون. شنو عندك؟ قال لك لوطو انيتير دو فابريكاسيون دو مورتي، يعني لوطو انيتير ديال الفابريكاسيون القاد دو المورتي عند سي بي 2 اللي هو كومباني بروفيسيونيل تي عنده 0.20. ليكزيكسيون اوفري ديكزيكسيون ما عنده والو. قال لك طو انيتير بور لا ميزون بلاس اي لو دريساج، يعني لا ميزون بلاس ديال ديك لا شاب اكسيتيرا 0.25 بالنسبه للسي بي 2. وبالنسبه ل او او 2 عندنا 0.23. قال لك لا مان دوفر اون ديرهم يعني بار اور، يعني شحال يتخلص. بالنسبه للسي بي 2 غادي تخلص 120 درهم بار اور، اي لوفري ديكزيكسيون غادي تخلص 80 درهم بار اور. هيا لا شابي هادي، هي ديك التسليسه. عطينا لي شارج كومبليمونتير. عندك لي فري دو شونتي يتيكال 5% دي ديبورسيس سيك. لي فري جينيرو يتيكال 40% دو ديبورسيس سيك دو لا مان دوفر. هادي حتى نشوفوها في لا سوليسيون ان شاء الله. قال لك لو بينيفيسيير اليا تساوي لنا 8% دو بي في اور تاكس، يعني بري دو فونت اور تاكس. لي كيسيون قال لك كالكولي لو ديبورسيس سيك دان متر كيب دو مورتي فابريكي et calculer le sur-détail de près d'un mètre cube, d'un mètre carré de chape, et calculer le PV hors taxe d'un mètre carré de la chape, et calculer le coefficient d'entreprise K, et calculer le PV TTC. حنا كنا تنكالكولو hors taxe، من بعد غادي نكالكوليو TTC. حيت الأغلبية في بعض المرات في الامتحان تيقدروا يعطيوكم هذا، يقول لكم calculer le PV TTC الطريقة كيفاش ديروها. إذا على بركة الله نجاوب على السؤال الأول. ديتيرميناسيون لا ديبورسيس سيك دان ان متر كيب دو مورتي فابريكي. شنو دابا غادي نشوفو ان متر كيب دو مورتي. شنو غادي نحتاجو؟ قلنا لو مورتي غادي نحتاجو في لي ماتيريو اللي غادي نحتاجو جي بي سي عفوا سي بي جي ولا الصابل. ها هو قال لك باش نديرو مورتي عندنا سي بي جي، ها هو، اي عندنا لو صابل. ها هو 1 متر كيب دو صابل، يعني عندنا غير عندنا سيما اي لو صابل. هادو هما لي ماتيريال اللي غادي نحتاجو. هذا بالكيلوغرام. عندنا شحال كونتيتي حسب لي دوني اللي عندنا هي هادي. ها هو لو مورتي دوزي 500 كيلوغرام. ها هو، ها هي حطيناها هنايا، هي 500. 1.3 منين جبناها البري ديالو؟ شدينا 65 قسمناها على 50. إلا شديتي 65 قسمتو على 50 غادي تعطيك 1.3. باش نعرفو كل كيلوغرام شحال غادي تبقى معنا، شحال تيدير كيلوغرام. 1 كيلوغرام باش
1 كيلوغرام ديال السيمون شحال تقام علينا؟ هادي علاش درناها، حيت عندنا هنا 500 باش نعرفوا كل كيلوغرام شحال تيتقام علينا. اذا 500 كيلوغرام اللي عندنا في لي دوني تنضربوها في 1.30 اللي هو بري يونيتير ديال 1 كيلوغرام اللي تعطينا 650. بالنسبه للصابل عندنا 1 متر كيب ديال الصابل تساوي لنا 140 درهم. سويت لي دوني هاهي قالك لو صابل عندنا هنا 1 متر كيب دو صابل، عندنا لو صابل ايتيغال 140 درهم بار متر كيب. هاهي حطيناها، شدينا هادي ضربنا في هادي عطاتنا 140. لي ماتيريال ما عندناش لان ما غاديش نحتاجو في المختي، ما تنحتاجوش الماتيريال. دابا غادي نمشيو ديريكت لا مان دوفر. لا مان دوفر شنو قالوا لنا؟ قال لك لوطو يونيتير دو فابريكاسيون دو مورتي. شنو عندنا؟ سي بي 2 هو اللي عندنا اللي غادي نحتاجو. بالنسبه لوفري ديكزيكسيون ما غاديش نحتاجو، هنا زيرو. دونك هذه هي اللي عندنا دابا، يعني بالنسبه للفابريكاسيون غادي نحتاجو غير سي بي 2. ها هي هنا درناها. ها هي لا مان دوفر سي بي 2 بار اور غيخدم لينا عندنا 0.20 اور اللي هي 20 دقيقه، تنضربوها في 120. منين جبنا هاد 120 سويت ها هي البخي ديالو بار اور تيتقام علينا ب 120 درهم بار اور. ها هي حطيناها. اذا 0.20 مضروبه في 120 تعطيك 24. صافي عاد دير لاصوم هادي زائد هادي حطينا هنا في البارسيال، وهادي بوحدها اللي كاين حطينا هنا درنا لاصوم 24 زائد 790 تعطيك 814. اذا لو ديبورسي سيك دان متر كيب دو مورتي فابريكي est égal à 814 درهم. حنا جاوبنا على السؤال الاول. السؤال الثاني شنو قال لك؟ قال لك كالكولي لو سو ديتاي دو بري دان متر كيب دو متر كاري دو شاب. اللي قلنا لا شاب هي سليسه، يعني غادي نحسبوا 1 متر كاري بشحال تقام علينا. واخا بالنسبه لنا متر كاري شنو لي ماتيريو كما تندير اصلا الطابلو تيكون على هذا الشكل، تيكون لي كومبوزون تيكونوا فيه لي ماتيريو لي ماتيريال اي لا مان دوفر. هنايا عندنا لونيتي سويت لهداك، هنا لي كونتيتي، هنا لو كو يونيتي بار اون درهم، هنا لو ديبورسي سيك. بالنسبه لهنايا ديبورسي سيك ديال لي مان دوفر، لا مان دوفر هي د العامله، وهنا ديبورسي سيك بالنسبه لي ماتيريال اي لي ماتيريو. بالنسبه لي ماتيريو عندنا المختي، لان ملي غادي نحتاجو لاشاب شنو تنحتاجو؟ المختي ديجا حسبناها، ها هو ديجا حسبنا تلاقينا فيه 814. شحال دابا هنا الكونتيتي غادي نمشيو لي دوني شنو عندنا؟ قال لك ها هو قال لك المختي دوزي 500 كيلوغرام دو سي بي جي 32,5 باغ 1 متر كيب اي الفو، يعني خصنا 0.022 متر كيب دو مورتي باغ 1 متر كاري دو شاب، يعني كل متر كاري دو شاب غادي نحتاجو 0.022 لو متر كيب دو مورتي. والمختي حسبنا لو 1 متر كيب دو مورتي ها هو حسبناه، هو تيتقام علينا ب 814 درهم. ها هو غادي نجيو نحطوه هنايا. اذا هنا بالمتر كيب، اذا 0.022 مضروبه في 814 تعطيك 17,91. صافي لا ماتيريال ما عندناش، ما كاينش عندنا مثلا لي شافوطاج، ما كاينش عندنا مثلا اي حاجه. دونك بالنسبه لا مان دوفر غادي نحتاجو سي بي 2 اي لوفري ديكزيكسيون، لان هما اللي غادي يديروا لينا المختي. هو اللي غادي يديروا لنا عفوا لا شاب، غادي نحتاجو هاهي انا طو يونيتير بور لا ميزون بلاص اي لو ديريساج، يعني ديال لا شاب. شنو غادي نحتاجو؟ قال لك بالنسبه للكومبانيون بروفيسيونيل غادي 0.25 درهم، بالنسبه لوفري ديكزيكسيون غيتقام ب 0.23. هاهي شدينا حطينا هنايا. هاهي بالنسبه 0.25 اور، اي بالنسبه لوفري ديكزيكسيون غيتقام علينا 0.23. اذا وبالبري ديال بار اور غادي تقام علينا بالنسبه لسي بي 2 غيتقام علينا ب 120 درهم. سويت لي دوني ها هما اللي عندنا، وبالنسبه لوفري ديكزيكسيون غيتقام علينا ب 80 درهم. ها هو. اذا
تتبقى لنا لابليكاسيون نيميريك، هادي مضروبه في هادي تعطيك هادي، هادي مضروبه في هادي تعطيك هادي، وتنحطوها في ديبورسي سيك ديال لا مان دوفر. ايوا فينالمون تنشدو هادي زائد هادي تعطينا 48.40، عندك 17.91 بعدنا والو حطينا هنايا. دونك هادي لاصوم ديال هادي بليس هادي تعطيك 66,31. اذا ان متر كاري دو شاب غادي تقام علينا ب 66,31 درهم كل متر كاري باغ متر كاري. نمشيو دابا للسؤال الموالي، قال لك كالكولي لو بي في اور تاكس دان ان متر كاري دو شاب. واخا دابا غادي نحسبو بري دو فونت اور تاكس بوغ ان متر كاري دو شاب. غنجيو عاوتاني للكور، سويت لو كور اشنو عندنا، نديرو لا غابيل عاوتاني سويت لا فورميل بوغ كالكولي لو بي في اور تاكس شنو تيساوي لنا لو بينيفيسيير اليا بلس سي ار، يعني كور دو روفيان تيل كو ان كور دو روفيان تيساوي لنا سي بي بلس لي فري جينيرو، يعني لو كو دو برودكسيون بلس لي فري جينيرو. سي بي يعني لي فري دو برودكسيون عفوا est égal à FC يعني لي فري دو شونتي بلس بلس دي بورسي سيك. لي دوني اللي عطاونا قال لك الفري دو شونتي تتساوي لينا 5% ديال دي بورسي سيك. اف جي يعني لي فري جينيرو تساوي لنا 40% دو دي بورسي سيك دو لا مان دوفر. غنوريك هادي كيفاش غادي نوريو كيفاش غادي نحسبوها. اي لو بينيفيسيير اليا تيغال 0.8% 8% عفوا 8% ديال بي في اور تاكس. اذا غادي نحسبوا الفري شونتي. الفري شونتي عندنا 5% يعني هي 0.05 مضروبه في دي بورسي سيك. هذا هو دي بورسي سيك اللي حسبنا، هو هذا ديال 1 متر كاري دو شاب. هاهي اللي هي خرجت 66.31 هي هذه حطيناها، هي 66.31 غتعطيك هاد العدد. غنجيو دابا الفري جينيرو. فري جينيرو اشنو قال لك هي 0.40 لان حولنا لهذه مضروبه دي بورسي سيك دو لا مان دوفر. اشنو اذا هي شحال 0.40 مضروبه في 48.40 اللي هي هذه. ما تنحسبوش هذه، تنحسبو قال لك ديال لا مان دوفر هي هذه دي بورسي سيك ديال لا مان دوفر اللي هي هذه هي 48.4 هي هذه اللي حطينا هنايا. دائما انتبهوا دائما انتبهوا لي كيسيون قراوهم مزيان. لو ديبورسي سيك دو لا مان دوفر هو هذا 48.40 اللي هي حطينا هنا 48.40 عطاتنا 19.36. بقى لنا السي بي يعني كود برودكسيون ايتيغال لي فري شونتي بلس ديبورسي سيك. عندنا الفري شونتي هي هذه هي 3.32 بلس ديبورسي سيك راه ديجا حسبناها اللي هي 26.33 تعطيك 69.63 درهم. مزيان. دابا بقات لينا هذه لو بينيفيسيير اليا تيغال 0.08 فوا بي في اور تاكس. واخا واش قلنا البي في اور تاكس شنو تيساوي لنا لو بينيفيسيير اليا بلس سي ار كو دو روفيان. اذا كو دو روفيان تيساوي لنا كو دو برودكسيون بلس لي فري جينيرو. اذا كو دو روفيان تيغال لابليكاسيون نيميريك سي بي ديجا تلاقينا هي هذه ها هي. لي فري جينيرو تلاقيناها ها هي تساوي لنا زائد هذه ايتيغال 88.99. دونك لو بي في اور تاكس ايتيغال لو بينيفيسيير اليا زائد سي ار. ها هي سويت لا فورميل اللي عندنا ها هي. اشنو تتساوي لنا لو بينيفيسيير اليا شنو تساوي لنا سويت اللي عندنا هي 0.08 مضروبه في البي في اور تاكس اللي هي هذه. حوضناها شدينا هذه عوضنا بهذه زائد سي ار باش نخرجوا هذا البي في اور تاكس لان لو بينيفيسيير اليا ما عندناش والاور تاكس باقي حتى هو ما عندناش. اذا غادي نخرجوها من هذه. اذا اشنو تساوي لنا عندنا بي في اور تاكس تساوي لنا ها هي تساوي لنا 0.8 مضروبه في البي في اور تاكس زائد سي ار. غادي نجيبو هذه غادي نجيبوها لهنا اللي هي بي في اور تاكس زائد 0.08 هذه جبناها لا تجي ولات ناقص تتبقى لنا ايتيغال سي ار. اذا بي في اور تاكس يساوي لنا
واحد اللي هنا أصلا هنا كاينة واحد ناقص 0.08 تعطيك سي ار ديجا حسبناها اللي هي 888.99. إذا لو بي في اور تاكس إيكال هادي واحد ناقص 0.08 تعطيك هي 0.72 92 عفوا. إذا 88.93 مقسومة على 0.92 فينالمون غادي تعطينا بخي دو فونت اور تاكس إيكال 96,92 عفوا إيكال 62 درهم. فينالمون بينيفيسيير آلية إيكال 0,08 مضروبة في البي في اور تاكس اللي هي ديجا لقيناها هي اللي هي 96,72 ها هي مضروبة في 0,08. Enfin bénéficiaire allié est égal à 7,73 درهم. مزيان. حنا دابا حسبنا دابا غادي نحسبو لو كوفيسيون كا كوفيسيون دونتربريز. اشنو تيساوي لنا بي في اور تاكس تيساوي لنا كا فوا دي اس. فينالمون ان كا est égal à PV sur DS اللي هي PV ديجا تلاقيناها اللي هي هادي هي 96.72 ها هي حطينا مقسومة على 66.31 اللي هي ديجا حسبناها في 1 متر كاري ديال هي هادي ديال الشاب. فينالمون غادي تعطينا كا إيتيكال 1,458. هنا قالك ديتيرميني لو بخي دو فونت تي تي سي. حنا ديجا عندنا اور تاكس اللي هو 96.72 تنزيدو عليه تي في اللي هي هادي 96.72 مضروبة في 0.20 اللي تعطيك 19.35. إذا تي تي سي شنو تيساوي لهنا هي 96.72 اللي هي هادي زائد هادي 19.35 اللي تعطيك هي 116.07. إذا 1 متر كاري ديال لو شاب غادي تقام علينا تي تي سي ب 116,07 درهم. ايوا نتمنى ان ينال الاعجاب ديالكم هذا ليكزارسيس، وان شاء الله راه غادي نكملوا لي سيري ديالنا. واللي عنده شي تساؤل ولا شي حاجه يخلي كومونتير اسفل الفيديو، وكنقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.